يس يس This is Morocco baby. صحتكم قنطرة جديدة. هما قنطرة ما تجوز قنطرة فهمناش واش رومبوان في قنطرة ولا قنطرة في رومبوان، والله ما عرف انا خوتي برا. المهم انا الواد ما يطير فهمش شعاع 125 فهمش كيفاش يجيب 120 بقى في الطريق فهمش 120 125 فهمش ماشي ستوب جو او شيت اني ارق لا خوتي الا بكيت تعرف شي هاي